ايه ده انت قاعد على النيل؟ لا انا قاعد على البسين. ايه ده انت قاعد على النيل؟ لا ده النيل هو اللي قاعد عليا. ايه ده انت هتموت؟ لا ده انا بموت. ايه ده انت بتاكل شوكولاته؟ لا ده انا باكل طاطا. ايه ده انت بتاكل؟ لا ده انا بندخ. ايه ده انت بتتجسس؟ لا ده انا بحسس. ايه ده هو ده شيكوبون؟ لا ده بني من غير شيكو. ايه ده انت قاعد على الطوق؟ لا ده هو اللي قاعد عليا. معلش يا عمي. ايه ده انت بتتمرجح؟ لا انا بتفسح. ايه ده انت طالع؟ لا انا نازل. ايه ده انت بتفتح الاهلي؟ لا ده انا بفتح الزمالك. ده غدا. ما تاكليش اللي ليك عشان هتسوي السناني. مالكش دعوة. ماليش دعوه؟ ماشي. سنتي. عشان قلت لك ما تاكليش الجيلاتي بيسوي سنانك وانت ما تسمعيش الكلام. يلا يا جدعان اعملوا اشتراك للقناه. ايه ده انت بتاكل اندومي؟ لا ده باكلهم جمال حتى بص. ايه ده انت بتقلب الاندومي؟ لا ده انا بدور على هدومي. ايه ده هو ده البان بالكاتشب؟ انت تلاته. البان بشطرطة. بقى ملهلب. ايه ده انت بتاكل سندوتش؟ لا انا باكل شكشوكة. هات حته اصلا. عايز حتة؟ ساعته لحد. خد يا اسطى. ايه يا عم القرف ده اللي عرفك؟ السندوتش ده. هات حبه ناقص. عايز حبة ماشي. عايز حبة مكسرين. ايه يا عم القرف ده يا عم اللي عرفك؟ هات حته اصلا. عايز حتة ماشي. خد. ايه يا عم القرف ده اللي عرفك؟ هات واحدة اصلا. عايز واحدة. انت اخويا الكبير واخويا الصغير واخويا المتوسط. دي واحدة بس. كان خد. ايه يا عم القرف ده اللي عرفك؟